الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، إني أحييكم أولا بتحية العاطرة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم أمام هذا الجمع الغفير من الأساتذة الأجلاء والطلاب الأعزة بإلقاء كلمة وجيزة حول الموضوع: الحث على إقامة اللغة العربية. أحبتي في الله، إن اللغة العربية أفضل اللغات على بقعة الأرض، وأوسعها أدبا، وأفصحها تكلما، وأسبقها زمنا. كفانا لشرفها وكرامتها أن الله اختارها من بين اللغات لأشرف كتبه السماوية، كما أشار إليه بقوله: لسان الذين يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وأن الله وصفها بأبلغ اللغة العربية. أيها الأحبة، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم. لو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، لما توحدت على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا الصدد قال عمر رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. إخواني المتحابين في الله، انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذلت نفائس قيمة في نشر العربية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهودهم للاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام، ولغة التي نزل بها القرآن الذي تحدى الإنس والجان وحير العقول والأديان، ولغة التي تحدث بها النبي عليه السلام وأصحابه عليهم الرضوان، وأدخلوها في المسلمين عندما فتحوا البلاد والأمصار. لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين في هذا الزمان؟ حتى العلماء على الرغم هم يدرسون ويدرسون كتب العربية، لكن قل من تجد يتحدث بها ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولغته؟ هل تحدثنا بلغته؟ هل علمنا أولادنا؟ هناك كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم باللغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. فيا سبحان الله، ما أحسن اللغة. فسلفنا الصالحون لما عرفوا أهميتها ورفعة شانها وسمو مكانتها
وبذلوا في نشرها جهدا كثيرا. ومن ثم فلما نلفت الأنظار إلى معظم الكتب العلمية ورجالهم لا نراهم إلا هي بالعربية فقط. يا معشر المسلمين، إني أسألكم، من لا يحب أن يتشبه بأفضل البشر في العالم وبأفصح العرب سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وملائكة الرحمن وأهل الجنة هم مقربون عند ربهم، لكن كيف السبيل إلى هذا الشرف السرمدي؟ فما لنا إلا أن نغتنم هذه اللغة ونتكلم بها ونأخذ بها قوة ونحث الناس عليها. بل لا عجب لو قلت أن تكلم بالعربية واهتم بها في كل حين وآن فهو عربي. وكيف لا، فقد صرح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم فيما روي مرفوعا: يا أيها الناس، إن الرب رب واحد، وإن الأب أب واحد، وإن الدين دين واحد، وليست العربية من أحدكم بأب ولا أم، فإنما هي اللسان، فمن تكلم بالعربية فهو عربي. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس ويتكلمون مع أبنائهم وأصحابهم باللغة العربية، وأسأل الله أن يوفقنا باللغة العربية يتكلم بها وبنشرها، وآمين. آخر دعوانا الحمد لله.